السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الحمى الملطية اللي هي بنسميها البروسيلا. المرض ده أساسا عادة منتشر في أهل الريف، لكن برضك بيجي في أهل المدن. المرض ده أساسا بينتقل من الحيوانات المصابة للإنسان، نادرا ما ينتقل من إنسان لإنسان. المرض ده بيصيب الماشية، الخراف، الماعز، الجمال، الخنازير، الكلاب. المرض ده اساسا زي ما اتفقنا بينتقل من الحيوان للانسان عن طريق الاتصال المباشر او غير المباشر، عن طريق مثلا شرب البان غير مبستره او غير مغليه، او اكل لحوم غير مطهيه طهو جيد من حيوانات مصابه. طبعا المرض ده اساسا بيصيب الانسان على هيئه اعراض تشبه الانفلونزا، يعني تكسير في الجسم، ارتفاع درجه حراره، خمول. مع الاسف لا يوجد لقاح بشري للمرض دوت. المرض ده اساسا زي ما اتفقنا بيجي من الحيوانات، والحيوانات عاده ما بيظهرش عليها المرض بسهوله، ولكن المرض ليه لقاح في الحيوانات فقط لا غير، وفي بعض الدول المتقدمة نجحت في التخلص من المرض نهائيا في حيواناتها. طيب بالنسبة للمرض ده مرض بكتيري اسمه البروسيلا، وده عادة زي ما اتفقنا بيصيب الناس اللي بتتعامل مع الحيوانات. بينتقل زي ما قلنا من الحيوان المصاب إلى الإنسان. إيه هي مسميات المرض؟ مسميات المرض بروسيلا، الحمى الملطية، الحمى الراجعة، الحمى المتموجة لأنها بتيجي في تموجات. الأنواع بتاعته حوالي 8 أنواع، لكن المعروف والمشهور اللي هي الحمى الملطية اللي بتصيب الخراف اللي اسمها ميليتينسيس، ودي بتبقى بتأثر على جسم الإنسان جامد. وفي حمى تانية اسمها أبورتس، دي بتصيب الماشية عادة. وفي نوع اسمه سويس اللي هو بيصيب الخنازير. وفي نوع تاني من البكتيريا اسمها كينز اللي هي بتصيب الكلاب. طيب بالنسبة للمرض ده زي ما اتفقنا بينتقل من الحيوانات المصابة إلى الإنسان عن طريق شرب الحليب اللي هو غير مبستر أو الغير مغلي، أو تناول اللحوم اللي هي غير مطهية طهو جيد، وخصوصا اللي هي بنقول عليها مثلا زي الكبدة، زي الطحال. الحاجات دي بتبقى متشوحة فقط على النار على خفيف، فما بتكونش واخدة كفايتها من التطهير والطهو. طبعا ممكن ينتقل المرض بردك عن طريق الاحتكاك المباشر مع الحيوانات المصابة وإفرازاتها. زي أنا مثلا مربي مثلا حيوانات في حظيرة، فأنا بحتك بإيديا مثلا، افرض الحيوان ده بيولد، افرض الحيوان ده أساسا أنا بلمس جسمه. كل الحاجات دي لو أنا الجلد بتاعي في خدوش ممكن ينتقل المرض ليا. وكذلك المرض ده ممكن يجي عن طريق التنفس، وخصوصا الناس اللي هي اساسا بتشتغل في حظائر او في اسطبلات. كل الحاجات دي او في الجزارة، في المذبح، الناس دي معرضة برضك ان هي تصاب بالمرض. طيب نادرا ما ينتقل من انسان لانسان، حالات نادرة جدا، وهي مثلا في بعض الاحيان من الام للجنين عن طريق المشيمية، او عن طريق الاتصال الجنسي، او في بعض الاحوال النادرة جدا لو احنا نقلنا دم او نقلنا نخاع من شخص لاخر. طيب بالنسبة فترة الحضانة، فترة الحضانة بتمتد من حوالي 5 أيام أو أسبوع لشهرين، أو لعدة أشهر كمان في بعض الأحيان. طيب احنا ايه هي الفئات اللي هي معرضة للمرض؟ الأطباء البيطريين، أهل الريف الفلاحين اللي بيربوا ماشية، الناس اللي بيشتغلوا في المذبح، الجزارين، الصيادين، الناس اللي هي اساسا بيقدموا خدمات بيطرية سواء كانوا فنيين او اطباء. كل دول معرضين اكتر للمرض. طب ايه هي الاعراض؟ ارتفاع في درجة الحرارة وعرق، يحس المريض بقشعريرة، يحس ان هو شهيته ضعيفة، عنده صداع، ألم في العضلات والمفاصل. العيان حاسس ان هو عنده خمول
في جسمه. طيب ايه هي المضاعفات؟ المضاعفات بيحصل التهاب في المفاصل، التهاب في بعض الاحيان في الخصيتين، التهاب في بعض الاحيان في الطحال او في الكبد، في بعض الاحيان الموضوع بيصل الى المخ وبيحصل فيه التهابات في المخ. طب احنا ازاي نكتشف هذا المرض؟ المرض ده اساسا انا باخد التاريخ المرضي، اعرف اذا كان المريض ده معرض من ضمن الفئات المعرضة للحيوانات ولا لا. وفي نفس الوقت بعمل له تحليل في المختبر اللي هو تيوب اجلوتينيشن تيست، او في بعض الاحيان باخد اعمل مزرعة من النخاع العظمي بتاعه عشان اكتشف اذا كان عنده المرض ولا لا. طبعا بالنسبة للعلاج احنا اساسا عايزين اولا نشفي المريض، ثانيا نحميه من المضاعفات. ولكن في بعض الاحيان العلاج بياخد وقت، تقريبا حوالي شهر ونص، وفي بعض الاحوال بياخد اكتر من كده. احنا بندي المريض ده مضادات حيوية، عادة بنديله ريفامبيسين، بياخد حوالي كبسولة 600 مللي جرام كل يوم، وفي بعض الأحيان بنضيف عليها دوكسيمايسين. بنستمر على العلاج ده على الأقل شهر ونص، الدوكسيمايسين مع الريفامبيسين. في بعض الأحيان لما بيصيب أجزاء تانية من الجسم مخصصة زي العظام، زي الغشاء المغطي لبطانة القلب، كل الحاجات دي أو المخ، كل الحاجات دي بيبقى ليها علاجات معينة على حسب المكان اللي فيه المرض. طب بالنسبة للوقاية، للأسف مفيش لقاح بشري، اللقاحات اللي موجودة فقط للحيوانات. طيب أنا أحمي نفسي إزاي؟ لازم بالنسبة للحوم أعمل طهو جيد للحوم، عادة فوق ال 65 درجة لمدة من نص ساعة لساعة. وما فيش حاجة اسمها ان انا اشوح لحمة على خفيف على النار، ده كده غلط، كده انا معرض للامراض. كمان بالنسبة للألبان مفيش حاجة اسمها ان انا اشرب اللبن طازج بدون ما يكون مغلي او بيكون بدون ما اتبستر، كل الكلام ده مش صح. كذلك الجبنة القريش، لان الجبنة القريش مشكلتها ان هي اللي بتنقل المرض، لان طبعا التصنيع بتاعها ما بيبقاش عادة ممكن من لبن معقم. طيب بالنسبة لغسيل الأيدي، ده حجر الزاوية، لازم أغسل إيديا باستمرار خصوصا بعد التعامل مع الحيوانات. ويفضل طبعا إن أنا ألبس جوانتي علشان جوانتي مطاطي بحيث إن أنا أحمي نفسي، وألبس حتى نظارة أو ملابس واقية على أساس إن أنا ما تعديش من الحيوانات. واذا كان عندي جرح او حاجه لازم اغطيه، عشان طبعا زي ما اتفقنا ده بيجي كمان عن طريق الملامسه. طيب البكتيريا دي بتقعد في خارج الجسم قد ايه؟ يعني هل انا ممكن اخش مكان الاقي فيه بكتيريا او حظيره او في مكان فيه ذبح او كده؟ ده الميكروب ده بيقعد فترات طويله في البيئه، بتصل الى حوالي شهرين او اكتر. طيب بالنسبة زي ما اتفقنا ان طهو اللحوم عادة فوق درجة 65 درجة لمدة من نص ساعة لساعة، عشان ابقى انا مطمئن ان اللحمة دي ما فيهاش المرض. طبعا ممنوع استخدام اللبن او شربه بدون غلي او بدون بسطرة. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.